راه مولفين كيديروا موسيقى هنايا، اليوم ما دايرينهاش، ما عرفتش علاش. كيف النهار. لا، كيديروا حتى العشيه، ديروا training. الصراحة خوتي خواتاتي، اليوم الجو روعه، يعني واخا ما جاياش عواله على العومان، فقلت ضروري ما نغطس شي غطيسه، واخا غير حتى برجليا نحس بالما كي داير. عرفتي دافي. هنايا في السويد كيخوفنا ملي كيكون الماء، كتشوف الشمس والحرارة كتدخل الماء كتلقاه متلج، يعني كياخذ له خصنا شهر باش عاد كيسخن الحال، شهر باش يسخن الحال باش هذاك الماء شوية يهدى. ايوا نخوي عليا الماء، المهم نحس بالجو ديال الصيف، نخوي عليا الماء حتى في وجهي. ايوا يا لاله الحادقات، لاله الحادقات، تبارك الله عليكم والصلاة على النبي. عرفتي النشاط يا لاله والحداقه. وهذا شوفوا ليا هذا الكباب، هذا راه كباب مغربي، هذا بالتشرميله ديالنا حنايا، بالبصيله الحميمره وخلاص المعدنوس والعطريه، وعاد جنب البحر. تبارك الله عليهم الحادقات، راه العوين زوين والوناسه زوينة بصراحة. ما شهيناكم في هاد الجليسه هادي والله العظيم، المهير هذا دوزناه روعه، ومع العوين ومع الموسيقى. خلاص غير سمحوا لي انا راني حيدت الصوت ديال الموسيقى لانه ممنوع عندي في اليوتيوب باش نحط الموسيقى. والمغنيين وال groupe ديالنا حتى هما راه جالسين، راه حنا من بعد واحد الجليسه هادي درناها ديال الموسيقى مع هاد الجو. راه كاينين عوائل كلهم جالسين جايبين وليداتهم كي تيشوفوا. هذا شاه الخاطر، القطبان ديالنا هما كملوا. عرفتي مع الجو ديال هذا ديال البحر كيجوع، مع شوية ديال دليليح وبتاتيخ والشلاضه ديال الحدقه ديالنا دارتها تبارك الله عليها حتى هي. هادي راه pasta salade، غير هادي راه مغذيه، غير هادي بركة علينا حنايا، غير هادي راه مغذيه فيها كلشي. وقلب وشقلب. وعاد الكبال ما نسيناهش، والمركاز خلاص كي كتشوفوا المركاز، تبارك الله وصلى على النبي. حنا جايين نتعشاو تمايا، ماشي جايين نتبردوا. كاين الجو راه عرفتي واحد الهدوء. ايوا ملي كتعمر الكرش كتقول للراس غني. ايوا المذاق يا سلام باش هيتكم فيه. السلام عليكم خوتي خواتاتي، اليوم انا دايزه من هنايا وانا نطلع على هذا المحل سميتو Clas Ohlson، جايبين فيه هاد الكراسة ديال البحر 150 كرونه، 150 كرونه رخاصين مقارنة مع المحلات الاخرين. عندهم هادشي ديال الكوزينة هنايا. نشوف حلها لراسك، نشوفوا ميكرو واش عندهم ميكرو هنايا وشحال كيدير الثمن ديالو. شنو بغيتي؟ لا ميكرو ما عندهمش، عندهم سكرات 1126. كي كتشوفوا راه عندهم حتى هادشي ديال الحماحم، الصابون وال tvättmedel الخلاص وداكشي ديال الموسيقى. عندهم هادشي ديال ال électronique، اثمنه مناسبة رخاصين. هادي högtalare. هادشي ديال ال data، laptop، السويكات ديالو. ها علاش نقلب انا. هادي Polaroid، هادي مصوره بحال اللي بغات بنتي. هذا علاش تنقلب انا، سيلفي ديال التليفون. هذه هي اللي كنت طلبتها من تيمو اخر مره. يعني ماشي شي فرق كبير من ما بين هنايا وما بين الاثمنه ديال تيمو، حيت دابا زادوا في الديوانه ديالهم غلاوهم، فالواحد ماشي ضروري يطلب من تمايا، يقدر يجي ياخذ غير من هنايا، الاثمنه مناسبه. دير pausa. كتصورني. ايوا خوتي خواتاتي، بغيت غير نوريكم هاد ال selfie pin كي تيقولوا له، راه صدق ليا، راه في الطوله، يعني لا بغيت نوقفو على وقفتي نصور راه مخير و stable. انا اللي عجبني فيه كثر هادي stable، وعاد فيه واحد بحال ال contrôle هنايا، راه باقي ما شارجيتوش، خصو الحجره. وهادي فيه زوينه، هادي كتهبط وتطلع كي كتشوفوها. يعني حتى اللي بغى يجلس يصور وهو جالس في الطبله راه مخيره، وبغيتي تحضروا باش تصور مثلا شي حاجه كتديرها بيديك ولا خياطه، ما تحتاج حتى شي واحد يصورك، على بالطول في نفس الوقت وبالعرض، التليفون يعني بالعرض وبالطول، وكي يتحل. يعني حتى الى عندك شي نشوف، يعني كنظن حتى الى عندك، لا الى التليفون عندك من دوك plus الكبير راه يجي معاه، يعني اي تليفون راه يجي معاه. انا يعني عجبتني هادي بصراحه عجبتني، وكتريقل كيما بغيتيها، وكتسد خلاص يعني، وبكل سهوله، بكل سهوله. وخلاص اللي بغى يصور على برا بالوقفيه كتهزو هكا وصافي. هادو الناس اللي كيصوروا اللي عندهم تيك توك ولا اليوتيوب راه مخيره هذه ليهم، ورخيصه رخيصه، 350 كرونه de ingenting، من Clas Ohlson كي قلت لكم. صافي انا نبقى نتقدى غير من عندهم لان عجبتني سلعتهم، وكثر شي يعني احسن من كاع تيمو، وثمن ارخص تقريبا. عاد ملي غادي تجيب توصل حتى لهنايا راه كيطلع لك اغلى. هذه باش كتعجبني شارهولمن، دائما فيها l'ambiance، الجو ديالها بصراحه كيحسنا بالجو ديال بلادنا ديال المغرب، داكشي علاش دورون نجيو ليها. الله على الصوت ديال الماء كيريح الاعصاب، والحمام مسكين كي تياكل، كيعطيوه الناس كياكل من عندهم.